السلام عليكم. كيف ما كتشوفوا انا جبت لكم واحد الوصفة واحدة اخرى جديدة. عندنا هادو المقادير كيف ما كتشوفوا. نبداو بسم الله الرحمن الرحيم. نبداو بالحليب. عندنا نص لتر ديال الحليب. عندنا هنا تقريبا واحد حبه ديال البطاطا كبيرة. عندنا هنايا جوج حبات ديال الخيزو. عندنا دانون كنديرو دانون ديال الخوخ. عندنا دانون ديال ال fraise. عندنا كاس ديال الليمون تاع العصير orange. عندنا سنيده على حسب الرغبة، كل الرغبة ديالكم نتوما. بالنسبة للخيزو والبطاطا كيتسلقوا، كنسلقوهم كنقشروهم كنقطعوهم طريفات. نبداو تهيئ الوصفة. كنديرو نص لتر ديال الحليب هي الاولى، كنزيدو معاها البطاطا كما كتشوفوا، كنزيدو الخيزو، كنزيدو كاس ديال العصير الليمون، كنزيدو كاس ديال دانون تقريبا، كنزيدو كاس ديال دانون ديال الخوخ كيف ما كتشوفوا. بالنسبة لسنيده حتى هي على حسب الحلاوة اللي كتبغيو نتوما تزيدو على حسب. بالنسبة نزيدكم واحد الاضافة، كاين اللي بغى يدير الملون ديال الغذائي. بالنسبة انا ما درتو طبيعي، ما كاين لا ملون لا والو. كنديرو الخليط ديالنا، كتشوفوا العصير ديالنا وجد. العصير ديالنا وجد كيف ما كتشوفوا، كيولي بحال الطنط ولا بحال عصير ثقيل وخاطر. وكتقدموه بارد بالصحة والراحة. ان شاء الله الوصفة قادمة ان شاء الله.